سبحان الله سبحان الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله. سبحان الله سبحان الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله سبحان الله.